السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله راكم كامل وكاع على خير وبألف خير. Donc c'est Gold Class comme d'habitude. Donc كيما عودناكم الوقت تاعنا هذا تاع les lives، ندير لكم كل يوم ان شاء الله live جوي 8 8:30. السلام عبورة، عليكم السلام سارة، خالد ثابت السلام عليكم السلام. Donc نعاودو نذكرو الزبائن الكرام ب l'adresse تاعنا ولاية سطيف، لاصقين في la maison Mobilis تاع ولاد براهم. بالنسبة للناس اللي تسقسيني toujours على la livraison، راها disponible، يعني خدمة توصيل رانا وفرناها لكم 58 ولاية. ما عليكم غير تواصلوا معنا عبر الارقام اللي دوك خليهم لكم تاع الفايبر. عندنا deux numéros تقدروا تراسلونا فيهم هكذا باش نشدوا الطلبيات تاعكم، ولا parce que لا غالب les messages راهم بزاف en privé في la page، ما نجموش ريبونديو عليهم كامل. اللي vraiment intéressé وباغي يكوموندي يتواصل معنا عبر الارقام. Donc عندنا 07 71 27 63 21، هذا بالنسبة للرقم الاول، والرقم الثاني 05 54 28 35 72. هذه هي، دوك نخليهم لكم مكتوبين باش تتواصلوا معنا ثم. Voilà، donc نقراو شوية les commentaires. عبورة الحلوة، هاي انا الاولى، كيف الاحوال؟ احلام حبيبتي لاباس الحمد لله، وانتي واش راكي؟ راكي منورت لي ال live. ماذا بيا تبارطاجي وجميع واحد راه هنا يبارطاجي le live باش الناس كاع تستفاد. Donc un petit tour باك في le magasin. هذه هي ام اولادي، سلام عبير واش حوالك؟ من بسكره، ناس بسكره راكم مشرفينا، اهلا وسهلا ومرحبا. Sinon لاباس الحمد لله، وانتي واش راكي وصحة شك؟ أسامة أمين السلام عليكم. السلام، مساء الخير زينة، مساء النور. Espoir de vie متابعة جدو في الصفحة تاعنا، يعطيك الصحة. Donc المرة هذه دوك واش غادي نعطيلكم، حابة نعطيلكم les pulls اللي راهم disponibles في le magasin تاعنا ولا شوميز. كيف سامحونا على الانقطاع هذا، ما على باليش علاش ولا يصرى هاد le problème مع la connexion. ال modem واش بيه la connexion راها تروح وتجي. Non هذا وين تكوبا le live. كي ندير les données. Non شعل ها دوكا ولات، هايدا ولات وحدها. Donc سامحوني برك على الانقطاع هذا. كيما كنت نقول لكم اليوم غادي نعطي لكم ان شاء الله les pulls اللي راهم disponibles في le magasin، نعطي لكم ثاني معاهم les pantalons و les chemises كيف كيف، vu que راها la rentrée الناس راها تسقسي بزاف على les chemises ولا les pulls. الناس اللي حابة تدي حاجة simple ب prix مليح تبعوا معايا jusqu'à la fin تاع هاد la vidéo. دوك نعطي لكم les modèles. Donc عندنا هادو les pulls اللي رانا نعتو فيهم، دوكا نزربو شوية يا اخي. عندكم فيهم les tailles de 1 jusqu'à 15، يعني من عام حتى ل 15 سنة، الله يبارك يلبسوا ما شاء الله، la qualité ما نحكيوش عليها. Donc على بالكم الزبائن ما فين تشريو علينا بلي عندنا prix qualité. هادو ما راهم en promotion بلا ما ننساو، نديرو غير 99000 من عام حتى ل 15 سنة، qualité شابه بزاف بزاف، يعني يتغسل يبقى كيما راه، ما يشرب ما يفزد ما يشهب ما والو، وعلى ضمانتي. هذه هي. Donc عندنا ثاني هادو les modèles. Donc كيما هادو les pulls، chaque pull عنده le prix تاعو. هذا كيما هذا شحال يدير؟ هذا يدير 135. Voilà، coton، حاجة coton، يعني كي تلبسوها وليدكم يلبسها رايح ولبسوا ما شاء الله. رنوش سلام عبورات، توحشتك ماما، انا توحشتك، واش راكي شوية؟ وعليكم السلام. عندنا هذا ثاني. دوك هادو les pulls باش ما تخلط لكمش، هادو ماهوش 99، كل pull عنده le prix تاعو هكذا. دوك هكذا باش ما يجيوش les clients يقولوا لنا كي قلتي ب 99. Non هادو ما ماهوش ب 99. كيما هذا par exemple 135 mille، وريقلوكم فيهم يا سيدي ماشي مشكل. Voilà، هذا c'est un autre modèle، هذا يدير 104,000، c'est ça. انا باش ما ننساش برك زيدو نعطيكم quelques modèles هنا كنا ما نعطناهمش، بالك حل فوق طابله خير فوق طابله. Voilà، عندنا ثاني en bleu كيما هاك، هادو ما راهم 99، يلبسوا de 1 jusqu'à 15. مرحبا عبير واش راكي؟ ربي يعاونكم. اهلا وسهلا بك ام عبد الله، الله يعيشك ان شاء الله ولك بالمثل. راني ça va لاباس الحمد لله. كاين هذا ثاني. و واللي راها تلفت لهم مع واش يلبسوهم، رانا وفرنا لكم كيف كيف les pantalons، تقدروا تدوهم كيما هاك مع un pantalon. دوك نعطيو لكم les pantalons اللي راهم disponibles، دوك نجيبهم معاهم. كاين هكذا من voilà، وهادو ما les pantalons داروا 239، وشنو de très bonne qualité، ويلبسوا حتى من 16 سنه، يعني ما شاء الله لبستهم باهيه بزاف بزاف، والجين تاعهم راه de très bonne qualité، يعني ال high تاع ال high quality نخدموها هنا. هذه هي. كاين في le gris كيما هكذا، كاين le noir جاي noir foncé، كاين le noir اللي رايح هكذا شغل اشهب شويه، كاين les simples كامل، وكاين اللي جاي فيه واحد العفايس هكذا، وراه الجين هذاك اللي جاي شويه، اللي جاي فيه quelques، voilà. هادو ما اللي كنت نهضر عليه، كاين اللي جاي شوية هكذا منا، بصح ديروا في حسابكم بلي راه déchiré، بصح ماشي هذاك ال déchiré اللي ما تقدروش تلبسوه لولادكم، non، راه يبقى jean simple وجاي genre la forme تاعو مش هذاك slim اللي يجي مزير بزاف. نعطي نقاش بنات 6 سنين، كل مرة نقول لك الاخت اني toujours ندير les lives واني toujours à jour يسمع مع les lives. شوفي، suffit juste تدخلي la page اكي تلقيني حاطه un live. كاين واحد le live هكا اني دايرة فيه الاخر، دايرة فيه le magasin كامل، يعني و chaque fois نقول le prix، نقول l'âge. دخلي برك شوفيهم، فهمتي كيفاش؟ دخلي غير la page برك. عندنا les chemises وراهم سي ونعطي لكم quelques modèles من les chemises اللي عندنا. كاين هكذا كيف كيف، هذوما ثاني 99,000، ويلبسوا من عام حتى ل 15 سنه. راهم en promotion، كانوا 130، donc راهم غير 99,000. راها la rentrée، ديروا في حسابكم بلي هادوما les chemises، شوفوا جايين manches longues وتقدروا تلبسوهم ثاني demi-manches. قال لكم خالد انا توحشت رحيم contrat العابيه. هاي. ها ما عندك تالي توحشك يا سيدي. Enfin. السلام عليكم. وعليكم السلام. donc les motifs راهم disponibles، j'espère que نقدروا نعطوكم واش كاين هكذا برك، وما نقدرش نعطوهم كامل de toute façon. الناس اللي تسقسيني على les tailles plutôt، malheureusement peux pas savoir. يعني هما يلبسوا من عام ل 15 سنه، après la une taille مازالت ولا خلاصت، هذه علمها عند الله. بعثوا لي برك في la page، ماشي هنا في le live. كي تحبوا تعرفوا الا هي disponible، ارسلوا لي في la page، دوك نقول لكم. 99,000، voilà. شوفوا la rentrée شابين بزاف كيما هكا تاني مع بونطالون كيما كنت نعتلكم، تجي لبسه شابه بزاف بزاف. غير ما تخممش، لا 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 لا. كاين هكا ثاني، شوفوا كاين هكذا ثاني le vert كيما هكا، شوفوا شحال مليحه، وكامل على بعضهم غير 99,000. زيدو نعطيكم les pantalons pour filles، ونسيي نعطيكم les pulls اللي راهم disponibles pour fillettes كيف كيف. شوفوا le vert هذا بالنسبة للناس اللي عندها الجرأة تلبس هاد le vert، voilà. ها شابه بزاف هذه la couleur، الله يبارك. صحيت. voilà نفوتو رايحين ال fillettes، نروحو نعطيكم les pantalons pour filles. Alors même les baskets راهم disponibles، دخلوا la page برك تلقاوني déjà حطيت فيديو على les baskets تاع ال fillettes. هذا ماك les pantalons pour filles، عندنا فيهم les modèles و les tailles، يلبسوا من 6 سنين حتى ل 12 سنه. السلام عليكم. وعليكم السلام. Bon، pour le prix تاع هاد les pantalons، كيما على بالكم les pattes d'eph ولا les pattes d'éléphant راهم très tendance، و les modèles راهم les modèles تاعهم ما يخلصوش، يعني enfin les motifs تاعهم ما يخلصوش، لازم تجو وتشوفوا. En tous les cas انا راني j'essaie باش نبارطاجي لكم chaque jour les photos تاعهم وكامل، mais تقعد كي تجيو للحانوت خير وخير، d'accord؟ كيما هاك le prix تاعهم 219، 219. Les pulls هام لكم les modèles تاع les pulls كاين، دوك نعطيكم لكم les pulls هما الاخرين، نعطيكم quelques modèles برك هكذا في les pantalons. 219,000 pareil. ها قلت لكم راهم les motifs ما يخلصوش de toute façon. Voilà كيما هادوم جايين في ال slim. كاين هكذا ثاني ما شاء الله شباب بزاف بزاف. كاين كيما هذاك اللي راكم تشوفوا فيه porté في le mannequin، ها ليكم déjà. وهذه هي مازال راكي منورة عبوره، انت اللي راكي منوره. ميرسي ساره، c'est gentil، c'est tellement gentil. وين ولاية سطيف، juste à côté de la maison Mobilis تاع ولاد براهم. وثاني باش ما ننساش parce que بزاف ناس يسقسوني وين البوس اللي حطيت لكم، رقم الحافلة 105، حطكم juste à côté لهذاك فوتوغراف كيغيوي. نتوما تهبطوا باك جو هبطه طيحوا فينا قد قد. ويلا ما عرفتوش l'adresse عيطونا في التليفون حنا نguidiوكم. Voilà عبوره لك وحشة كبيرة. انا الله يسلمك ان شاء الله. واش راكي حبيبتي؟ Ça va؟ الله يبارك، الله يبارك. المديره بالربح عليكم. شكرا سي خالد، ولك بالمثل ان شاء الله. تحية كبيرة لك. غير انت اللي طلع لنا ال moral، قال لك رحيم. Les pulls ها ليكم، نعطيكم quelques modèles في les pulls pour filles. Les pulls هادو ماما يلبسوا، ça dépend كل pull شحال يلبس. كاين يلبس 12 13، كاين اللي يلبس من عامين ل 8، ça dépend على الموديل اللي تخيروه نتوما. كيما هكا en principe نكونوا قريب لحقوا la fin تاع la vidéo تاعنا. J'espère que كنا خفاف عليكم، ما طولناش بزاف ونعطينا لكم at least شوية. Donc تهلاو في رواحكم، الى الملتقى ان شاء الله. قبل برك ما نخلص نزيد نعطيكم هاد les modèles تاع les pulls الصغار يلبسوا من عام 3 سنين، donc من عام حتى ل 4، 4 سنين. Voilà شفتو هادوما زوج ب150 باش ما ننساش. Voilà donc تهلاو في رواحكم، الى الملتقى ان شاء الله. بصحة عشاكم. وش راكو باغيين تشوفوا في les prochains lives برك كتبوا لي في les commentaires ولا رسلوا لي en privé هكذا باش ندير لكم des lives على حسب شراكو باغيين. ديروا في حسابكم بلي كنا نديروا live كل يوم، يعني chaque jour ماذا بيا نقرا les commentaires ولا les messages باش نعرفوا واش نحط لكم في la page. هذا ما كان. Voilà هذه حسابهم الحين خلاص. Donc تهلاو في رواحكم. نذكركم برك ب l'adresse تاعنا، ولاية سطيف، juste à côté de la maison Mobilis تاع ولاد براهم. الى الملتقى ان شاء الله. خلاص كملوا مع هذا و ça y est. Donc هذه هي، donc بسلامه وغدا بحول الله.